يا خوتنا يا اللبنانيين في الغربة هنا معروفين باللي مزيرين بزاف بزاف بزاف. ناس اللي بيبعثوا لي messages معروفين باللي بزاف مزيرين. يا خو لازم تسبب، لازم لك les contacts. واش معناتها les contacts؟ معناتها عباد تعرفهم، تعيط لهم قبل ما تطلع ولا كي تكون هنايا، كيما نقولوا تقصدهم يا خو، يفهموك في عفايس، يوروا لك طريق، يوروا لك عفسه، يديروا لك حاجة يا خو، فهمت؟ ولازم تسبب، هذه داخله في الاسباب يا اخو. الله عز وجل قالها مريم عليه السلام، قال: وهزي اليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. تما هذيك النخلة كان قادر ربي يطيح لها directe الماكلة تاكل، قالها زغديها، زغدتها بيدها. 10 ما يزغدوهاش، غير بيدها طاحت الماكله، سببت، فهمت؟ وعمر بن الخطاب هذوك اللي لقاهم في الجامع، قالوا له نستناو في رزق يجينا، ياك ضربهم، قال لهم تروحوا ليه انتم، ماشي هو يجي لكم. تما تسبب يا اخو، دير les contacts تاعك، فهمتني؟ ما تقعدش هكذاك حابس يا اخو. قبل ما طلع واحد طلع معايا في ال live، 5 ايام لقى كريه، ما باتش كاع برا شريك، غير طلع لفالونس لقى كريه وما حكموش الدولة ودخل direct وبدات الغربة تاعو. واحد شهادة سكنه، انسان يخمم كيفاش لقى كريه؟ ب les contacts، عباد هكذا شافوا له كريه كرا. تما خاوتنا الانسان يشوف العباد اللي.